السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم في هذا الفيديو غادي نتكلم على كيفاش تلقى عنوان فرنسا باش تعمل adresse domiciliation ديالك، ومنها غادي تاخذ منها شهادة السكنة يعني attestation domiciliation، ومنها غادي يجوك الرسائل خاصة بك. المهم قبل ما نبدا ما تنساوش ديروا اشتراك و partager فيديو مع اخ او اخت اللي محتاجين هاد المعلومة. دابا غنبداو على بركة الله. المهم بالنسبة للطلب ديال العنوان عندكم اختيارين. الاختيار الاول غتشوف شي واحد يدير لك hébergement، ولا عندك شي صاحبك ولا شي واحد من la famille بغا يديرها لك، c'est bon هو غيديرها لك عن طريق العنوان ديالو، عنوان الاقامة ديالو. وعندك اختيار ثاني هو ال domiciliation، غادي ديرها من عند الجمعيات، هي اللي غادي نوريكم دابا. OK، حيت العنوان شي حاجة مهمة، حيت لا خدتي عنوان راه غادي تستافد من بزاف د الحوايج، تقدر تحل بها compte bancaire و دير demande aide médicale، غيجيوك الرسائل الخاصة بك، تاخد شهادة السكنة، بزاف د الحوايج. OK، المهم دابا غنوريكم طابلو في كاع السمية. الطابلو كما كتشوفوا هذا كاينين اسماء ديال الجمعيات، كاينين العناوين كما كتشوفوا، الرقم الهاتف واوقات العمل. OK، المهم غادي تبازيو على الجمعيات اللي فيها tout public، يعني اللي مفتوحة على الكل. OK، voilà هادشي اللي كاين. كنتمنى داكشي يكون واضح. كما كتشوفوا كاع العناوين كاينين هنا في باري، راه كاينين deux pages، كاينه ال page هادي وكاينه ال page الثانية. ومع ذلك بالنسبة ل l'inscription راه غيبداو ابتداء من 15 يناير 15 جونفي، يعني في هاد الشهر، يعني ما تعطلش. OK، المهم راه درت واحد remarque هنايا على الزرق، ممكن تبداو هادو من الاولين، حتى هادو الا مشيتو عندهم الطلب ديالكم غيكون مضمون عندهم ان شاء الله. OK، المهم soit شوفوا l'association اورو ولا انسير اصاف. المهم هادشي اللي كاين. OK، المهم هاد البلاصة غادي نكبرها باش تبان لكم واضحة، ومن بعد غادي ندوز لل page الثانية. المهم ال page الثانية عندنا هي هادي. المهم كيف قلت لكم تبازيو على الجمعيات اللي فيها tout public، يعني اللي مفتوحة. OK، وعندكم عناوين، عندكم كلشي. انا كنصحكم ما تعيطوش لهم التليفون، روحوا عندهم direct، وما غنشوف لكم واحد assistante، هو غيدير معكم l'entretien، ومن بعد غادي يحل لكم، من بعد ان شاء الله يقبل لكم الطلب ديالكم. OK، entretien بسيط، غيسولك شي اسئلة بسيطة، فهمتيني. المهم هادشي اللي كاين، وكنتمنى هادشي يكون واضح، والله يسهل على الجميع.